بسم الله الرحمن الرحيم. ناد عليا مظهر العجائب، تجده عونا لك في النوائب. لي إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما أمرته ورميت منقضى في ظل الله ويضلل الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله، يا الله بنبوتك يا محمد، بولايتك يا علي يا علي يا علي. أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر، أنا من شر أعدائك بريء. الله صمدي، من عندك مددي، وعليك معتمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني، يا أبا الحسنين أدركني، يا سيف الله أدركني، يا باب الله أدركني، يا حجة الله أدركني، يا ولي الله أدركني بحق لطفك الخفي. يا قهار، تقهرت بالقهر، والقهر في قهرك يا قهار، يا قاهر العدو، يا والي الولي، يا مظهر العجائب، يا مظهر العجائب، يا مرتضى علي. رميت من بغى علي بسهم الله وسيف الله القاتل. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. أدركني يا غياث المستغيثين، يا دليل المتحيرين، يا دليل المتحيرين، يا أمان الخائفين، يا معين المتوكلين، يا راحم المساكين، يا راحم المساكين، يا إله العالمين برحمتك. وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين، والحمد لله رب العالمين. ناد عليا مظهر العجائب، تجده عونا لك في النوائب. لي إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما أمرته ورميت منقضى في ظل الله ويضلل الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله،
يا الله بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر أنا من شر أعدائك بريء. الله صمدي من عندك مددي وعليك معتمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني يا أبا الحسنين أدركني يا سيف الله أدركني يا باب الله أدركني يا حجة الله أدركني يا ولي الله أدركني بحق لطفك الخفي بحق لطفك الخفي. يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك قهرك يا قهار يا قاهر العدو يا والي الولي يا مظهر العجائب يا مظهر العجائب يا مرتضى علي. رميت من بغى علي بسهم الله وسيف الله القاتل. أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. أدركني يا غياث المستغيثين يا دليل المتحيرين يا دليل المتحيرين يا أمان الخائفين يا معين المتوكلين يا راحم المساكين يا راحم المساكين يا إله العالمين برحمتك. وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين. ناد عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. لي إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما أمرته. ورميت منقضى في ظل الله ويضلل الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله. يا الله بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر أنا من شر أعدائك بريء. الله صمدي من عندك مددي وعليك معتمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني يا أبا الحسنين أدركني يا سيف الله أدركني
يا باب الله أدركني، يا حجة الله أدركني، يا ولي الله أدركني بحق لطفك الخفي، بحق لطفك الخفي. يا قهار تقهرت بالقهر، والقهر في قهر قهرك، والقهر في قهر قهرك. يا قهار يا قاهر العدو، يا والي الولي، يا مظهر العجائب، يا مظهر العجائب. يا مرتضى علي رميت من بغى علي بسهم الله وسيف الله القاتل. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد، وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. أدركني يا غياث المستغيثين، يا دليل المتحيرين، يا دليل المتحيرين، يا أمان الخائفين، يا معين المتوكلين، يا راحم المساكين، يا راحم المساكين، يا إله العالمين برحمتك. وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين، والحمد لله رب العالمين. ناد عليا مظهر العجائب، تجده عونا لك في النوائب. لي إلى الله حاجتي، وعليه معولي كلما أمرته. ورميت منقضى في ظل الله ويضلل الله لي. أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله، يا الله بنبوتك يا محمد، بولايتك يا علي، يا علي، يا علي. أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر، أنا من شر أعدائك بريء. الله صمدي، من عندك مددي، وعليك معتمدي بحق. إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني، يا أبا الحسنين أدركني، يا سيف الله أدركني، يا باب الله أدركني، يا حجة الله أدركني، يا ولي الله أدركني بحق لطفك الخفي، بحق لطفك الخفي. يا قهار تقهرت بالقهر، والقهر في قهر قهرك، والقهر في قهر قهرك. يا قهار يا قاهر العدو، يا والي الولي، يا مظهر العجائب، يا مظهر العجائب. يا مرتضى علي رميت من بغى علي بسهم الله وسيف الله القاتل.
أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم أدركني يا غياث المستغيثين يا دليل المتحيرين يا دليل المتحيرين يا أمان الخائفين يا معين المتوكلين يا راحم المساكين يا راحم المساكين يا إله العالمين برحمتك وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين. ناد عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب لي إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما أمرته ورميت منقضى في ظل الله ويضلل الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر أنا من شر أعدائك بريء الله صمدي من عندك مددي وعليك معتمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني يا أبا الحسنين أدركني يا سيف الله أدركني يا باب الله أدركني يا حجة الله أدركني يا ولي الله أدركني بحق لطفك الخفي يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا قاهر العدو يا والي الولي يا مظهر العجائب يا مرتضى علي رميت من بغى علي بسهم الله وسيف الله القاتل أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم أدركني يا غياث المستغيثين يا دليل المتحيرين يا دليل المتحيرين يا أمان الخائفين يا معين المتوكلين يا راحم المساكين يا إله العالمين برحمتك وصلى الله على سيدنا محمد وآله
أجمعين، والحمد لله رب العالمين.